ما خصك تاخذ شي قرار حتى تجلس مع راسك مزيان، حتى تفكر مزيان انك قادر تحمل المسؤولية ديال داك القرار اللي غادي تاخذ، وانك ما عمرك ما غادي تراجع عليه من بعد. خسرتي بزاف، عانيتي، من بعد فهمتي ان الرجوع لواحد البلاصة اللي حساتك بالالم، اللي حساتك بالمعاناة، اللي تحقرتي فيها، باللي الا رجعتي لها راك vraiment قابل على داكشي اللي كان كيوقع لك، وراك قابل على اي حاجة تقدر توقع لك من بعد. اي انسان غلط معاك وسمحتي له مرة وجوج وثلاثة بلا ما دير اي ردة فعل، بلا ما تعاقبه على داك الغلط اللي دار معاك، كون على يقين انه غادي يوصل لواحد المرحلة اللي غادي يولي غلط معاك بواحد الطريقة اللي فيها اهانه ليك بشكل كبير. لان vraiment الانسان على قدر الحنيه ديالو كيتهان، على قدر اللطف ديالو الزايد كيتهان. شوف، الا كنتي لطيف بزاف وكنتي حنين اكثر من اللازم، كون متاكد مزيان انك غادي تهان اكثر من اللازم. وإلا كنتي كتعرف تجيري الامور ديالك، وكنتي عارف مع من تقصح وعارف مع من تكون لطيف مع الانسان اللي يستاهل، كون متاكد مزيان ان حتى شي واحد ما غادي يقدر انه يهينك.